طائفيا او مذهبيا. ايه طبعا ما صدر لغاية اليوم عن الرفيق جولاني بأكد الرفيق انه الرجل الرفيق بالطروحات. لحظة لحظة، استعملت عبارة الرفيق، يعني انه الرفاق بسوريا اللي سقطوا نظام الاسد رفاقكم، هودي رفاق. الجولاني اليوم صار رفيقك كقواتي؟ يعني بعتقد في اتصال حصل اساسا بين دكتور جعجع وبين قائد الشرع، بين القائدين، القائد الحكيم والقائد الجولاني. و عندما تاتي كلام غريب يعني هيك بعدني ما عم بستوعب، يعني ما عم بستوعب، يعني بين القائدين القائد الحكيم والقائد الجولاني، يعني تعبير عبارات جديدة علينا، يعني عبارات بدنا نتعود عليها، هي بدنا نتعود عليها نسمعها أحد الصحفيين إعلاميا. بموضوع جولاني طبعا هي المسألة لها علاقة بأنه أحيانا كان موجود بتنظيمات مصنفة إرهابية ولا ما هنالك. الوضع ما فينا نحط الصورتين مثل بعضهم، بس لا شك أنه على الجولاني أن يثبت أنه دخوله اليوم على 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 دمشق، على القصر الرئاسي في دمشق، هو بيكون عم يقطع مع المرحلة السابقة من أجل التأسيس للمرحلة المستقبلية.